السلام عليكم الخوت. دونك هادي واحد التكميله ديال الكور ديال لونغروناج. غادي نشوفو جوج ديال لي زابليكاسيون اللي فيهم لابليكاسيون ديريكت ديال داكشي اللي شفنا في الكور. دونك نبداو على بركه الله. لابليكاسيون نيميرو 1 عندنا واحد ترين دونغروناج هو هذا. السورتي لونطري هي هادي، من هنا كتدخل الموفمون كدوز 6 5 بريم 5 بريم لاصق فيه 5 من بعد كدوز ل 4 بريم 4 بريم لاصق فيه 4 كيدوز ل 3 بريم 3 بريم كيدوز ل 3 من بعد 3 كيدوز ل 2 و 2 كيدوز ل 1 اللي هو السورتي. دونك عندنا هاد الترين دونغروناج عطاونا نومبر دو دون ديال كل انغروناج زد 1 حتى زد 7. السؤال قالك دوني ليكسبرسيون دو رابور دو ترانسميسيون دي ترين دونغروناج. بغاو اول حاجه ليكسبرسيون. دونك شنو هو ليكسبرسيون ديال le rapport de transmission. عندنا par définition le rapport global هو moins 1 à la puissance n مضروب في البرودوي ديال z menante على البرودوي ديال z mené. دونك شنو معنى n بعدا؟ n هي le nombre de contacts extérieurs، يعني engrenage كيقيس engrenage يعني بالاكستيريور. دونك راه واحد. حنا غادي نشوفوا هاد ان شحال كيساوي ومن بعد قالك كالكولي سو رابور. مازال ما جاوبناش على الكاستيون الاول، خصنا نكتبوا ار جلوبال اون فونكسيون ديال لا زد. دونك نحسبوا بعدا ان شنو هو. قلنا يعني كيكون انغروناج مع انغروناج، هذا اكستيريور وحتى هذا اكستيريور. دونك ان هنايا كاين ان كونتاكت ما بين جوج ديال لي زونغروناج اكستيريور. دونك ها هو عندنا واحد هنايا، عندنا جوج 3 كاين 4 5 6. فوالا هادشي اللي عندنا، هادو هما لي كونتاكت اكستيريور اللي عندنا. كاين لي كونتاكت انتيريور ما كيتحسبوش. كيفاش كونتاكت انتيريور؟ يعني عندنا كيكون عندنا واحد لونغروناج بحال هكا كيدور لنا واحد لارو من الداخل، يعني السنان عندها كاينين من الداخل. هذاك الان ما كيتحسبش داك لو كونتاكت، كيتحسبوا غير لي كونتاكت اكستيريور. دونك الان قلنا عندنا كيساوي 6. ودابا كيفاش زد مينونط على زد موني كنبداو كنحسبوهم بحال هكا. كنقولوا بان 7 كيعطي 6. دونك 7 مونونط و 6 موني. دونك كنديرو زد 7 على زد 6. عاوتاني شنو من بعد؟ زد 6 كيعطي زد 5 بريم. ها هي زد 6 كيعطي زد 5 بريم. عاوتاني شنو كاين الخمسة كيعطي 4 بريم. دونك زد 5 على زد 4 بريم. شنو كاين من بعد؟ كاين 4 كيعطي 3 بريم. دونك زد 4 على زد 3 بريم. شنو من بعد؟ كاين 3 كيعطي 2. دونك زد 3 على زد 2. وشنو اخر؟ زد 2 كيعطي زد 1. دونك غادي يمشي لنا زد 6. دونك هادي هي هاد الفورمول اللي كيقولوا لنا هي هادي البرودوي ديال زد مونونط على زد موني. دونك شنو عندنا هنايا الفوق؟ غير الزد اللي كيعطي الموفمون هو اللي كيعطي الموفمون لهداك اللي من تحت منه. وعندنا هنايا لتحت غير لي زد موني، يعني ان لي دون لي زونغروناج اللي كيتلقاو الموفمون، اللي كيريسبسيونيو الموفمون. دونك غادي نختزلوا داكشي اللي كاين وغادي يكون عندنا ليكسبرسيون ديال لو رابور. هذا هو الجواب على السؤال الاول. دابا بالنسبه للكالكول خصنا نعوضوا زد 7 هو هذا 30 سنه، زد 5 نعوضوا كلشي بالقيمه ديالو ونحسبوا. غادي يعطينا رابور جلوبال كيساوي 0.051. بعدا ناقص 1 أس 6 راه هي 1. دونك بويسكو 6 زوجي دونك غادي يكون هاد موازنه غادي تمشي. ويقدر يسولنا واحد السؤال يقول لك كيفاش داير لو سونس دو روتاسيون ديال السورسي. باش نعرفوا لو سونس دو روتاسيون ديال السورسي واش كيدور يعني في هاد لو سونس ولا كيدور في لو سونس الاخر. كاين اللي غيقول لي غنجي نمشي نبقاو متبعينو كيدور هكذا، هذا كيدور لهاد الجهه، عاوتاني هذا كيدور لهاد الجهه، هذا كيدور لهنا. ما نحمقش راسي مع هاد الشيء. خصني نشوف غير هاد الان هذا. الا كان هاد الان بير يعني زوجي راه كيكون عندهم نفس لو سونس. الا كان الان امبير كيكون عندهم سونس مختلف. دابا بويسكو عندنا 6 راه لو سونس ديال هاد لونطري هو لو سونس ديال السورتي هنايا، والار جي هو 0.051. فوالا هكذا غنكونوا سالينا لابليكاسيون الاولى. لا مازال. ها هي سولونا قالك اون ديدويغ لو سونس دو روتاسيون دو لاربر دو سورسي نيميرو 1. قلنا ان كيساوي 6 بير ou bien le rapport est positif. Donc le sens de rotation de l'axe 1 est le même que l'axe 7. عندهم نفس
لو سونس دو روتاسيون. هكذا نكونوا سالينا لابليكاسيون الاولى، ندوزو لابليكاسيون الثانيه. دونك لابليكاسيون الثانيه غادي نحاولوا نحسبوا شي شويه ديال يعني لا فيتاس دو روتاسيون ولو كوبل. دونك ها هو عندنا هذا لو سيستيم هذا. عندنا اول حاجه كما قلت لكم كنشوفوا لو موتور فين هو هذا لو موتور. هادو هما دوك الخطوط اللي كنشوفوهم في لو ديسان يعني دونسومبل اللي كيعطيونا هما هادو. هما هاد يعني الكاركتير ديال الموتور كيكون داير بحال هكذا. فوالا هو لو موتور ديالنا هو هذا. دونك باش عرفتو كاين حتى هاد الفونتيلاتور اللي كاينه من هنا حتى هي ساعدتني انني نعرف بان هذا هو لو موتور. ها هي هاد الفونتيلاتور اللي كتشوفوا بالبلو سيال، ها هي هنا مقطعه، هي هادي كتكون دايره بحال هكذا. هي باش بويسكو دابا هنا ما كاينش داك الخطوط اللي كنعرف بهم الموتور، انا عرفتها انطلاقا غير من هذا الفونتيلاتور، عرفت بان هذا هو لو موتور، هو هذا كله. دونك خاصني نتبع اول حاجه الموفمون فين غاديه. دونك عندي لو موت يعني لاكس ديال الموتور هو هذا اللي بالصفر، هو كنشوفو هنايا في لو ديسان 3 دي بالصفر. شنو كاين من بعد؟ عندي هاد لونغروناج بالخضر. دونك ها هو لونغروناج عندي بالخضر. من بعد كاين عندي واحد لونغروناج بالغوز، ها هو هذا. دونك لونغروناج بالغوز كاين واحد لاربر بالخضر، واحد الخضر مفتوح. دونك هو هذا لاربر الخضر مفتوح. هذا لاربر هو النيت فيه واحد الغودونتي، يعني انهم ايزينين من فوق لاربر، هي هذه. شنو كاين من بعد؟ كاين واحد لاربر اللي بالحمر، ها هو لاربر اللي واحد لونغروناج اللي بالحمر، سمحوا لي، هو هذا لونغروناج اللي بالحمر. ومن بعد لونغروناج اللي بالحمر كاين واحد لاكس اللي بالبرتقالي بلورانج. دونك ها هو غادي نرسم داك لاكس اللي بلورانج. فوالا دونك هذا هو لو سونس ديال لو موفمون، كيجي من لو موتور كيمشي للونغروناج الاول، كيدوز لونغروناج هذا اللي بالغوز، من بعد كيدوز اترافير هاد لاكس اللي بالخضر. كيلقى هنايا واحد لونغروناج محفور في وسط لاكس. من بعد كيطلع لواحد لونغروناج اللي بالحمر، من بعد كيدوز للاكس اللي بالاورانج. فوالا دونك توجور خص تكون عندي هاد يعني القراءه ديال الديسان، وديك الساعات غادي تبان لي فاسيلمون، يبان لي كيفاش داير الشيما سينيماتيك. ها هي الشيما سينيماتيك، راه ما كنديرو والو، غير داكشي اللي قلناه كنوليو عاوتاني روبورطيوه هنايا. ها هو لو موتور، هذا هي لونغروناج الاول، هذا هو لونغروناج الثاني اللي بالغوز، وهذا هو لاكس اللي بالخضر. لاكس اللي بالخضر قلنا فيه واحد لا غودونتي، هي هذه. ومن بعد ديك لا غودونتي اللي بالخضر نيت كتطلع ليا الموفمون لواحد لا غودونتي اللي بالاحمر، وديك الساعات كيكون عندي لاكس بلورانج هنايا. فوالا دابا من بعد ما فهمنا لو برينسيپ غادي نجيو نخدمو غير على الشيما سينيماتيك. قال لك لو موتور اسينكرون تريفازي اون بويسونس، عطانا البويسونس 5 كيلو وات، عطانا الروندمون، عطانا لا فيتاس دو روتاسيون. قال لك لو ريدكتور ا 2 ايطاج دونغروناج ادونتور ليكويدال عنده واحد الروندمون 95%. عطانا الزد 10 زد 11. دونك عطانا هاد لي زد هادو ديال هاد لي زونغروناج. وشنو هو السؤال؟ قال لك كالكولي لو كوبل ديسپونيبل سور لاربر دو موتور، يعني شحال هو لو كوبل اللي كيخرج ليا من الموتور. اول حاجه يعني اول حاجه غادي نبداو بها، نبداو من لو موتور، نعرفوا شنو هو لو كوبل والفيتاس. الفيتاس هي عندنا ان ام، وقالوا لنا دابا نجبدوا لو كوبل. باش نجبدوا لو كوبل شنو عطاونا حاجه اخرى على الموتور؟ عطاونا البويسونس. فوالا دونك شنو العلاقه ديال البويسونس مع الفيتاس ولو كوبل؟ هي هادي، عندنا بي كتساوي لو كوبل فوا اوميغا. واش عندنا اوميغا؟ لا ما عندناش، ولكن عندنا ان، غادي نقدروا نجبدوا من تما اوميغا. دونك اوميغا كتساوي بار ديفينيسيون هي 2 بي ان على 60. غادي نكتبوا بان البويسونس ديال الموتور هي لو كوبل موتور فوا 2 بي ان ام على 60، ونحسبوا لو كوبل موتور اللي باغيين نجبدوا بعدا ليكسبرسيون ديال لو كوبل موتور اللي باغيين من هذا السؤال. دونك غادي نجيبوا السهم هنايا 60 طلع للفوق 2 لتحت، دونك غادي تبقى غير 30، و بي ان ام غادي يهبطوا لتحت. دونك غتعطينا بان لو كوبل هي بي ام فوا 30 سور بي ان ام. دونك غادي نعوضوا 5 كيلو وات، الكيلو خصنا نحولوا الكيلو وات خصني نحولوا للوات، دونك نضرب في 10 أس 3. دونك هي هذه 30 ونحط هذيك كما هي، غتعطينا بان لو كوبل موتور هي 32.15 نيوتن متر. دونك فوالا هاد النوع ديال هاد لي كيسيون كيتعاود بزاف في الوطنيات. دونك كيكون عاطيك لا بويسونس، عاطيك لا فيتاس دو روتاسيون، كيقول لك جبد ليا لو كوبل. دونك هادي
نقولك واحد 90% تقدر تحط لكم في الامتحان. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد، قالك كالكولي لو رابور دو ترانسميسيون. لو رابور دو ترانسميسيون شنو هو لو رابور دو ترانسميسيون؟ يلا شفنا بار ديفينيسيون قلنا هو موان 1 على بويسونس ان البرودوي ديال زد مونونط على زد موني. دونك خصنا نحسبو شحال كاينه من ان. شنو هي شحال كتساوي ان؟ عندنا الكونتاكت اكستيريور الاول هو هذا والكونتاكت اكستيريور الثاني هو هذا، دونك ان كتساوي جوج. دونك هي موان 1 أس جوج، وديك الساعات نشوفو زد مونونط يعني العشرة كتعطي ل11. دونك العشرة يعني غنزيدو نديرو زد 10 على زد 11. عاوتاني شنو كاين من بعد؟ 8 كتعطي ل 12، دونك غنديرو زد 8 على زد 12. فوالا هذا هو ليكسبرسيون ديال لو رابور دو ترانسميسيون. دونك موان 1 او كاري هي واحد، دونك غتولي بوزيتيف. دونك الار جي هو غادي نعوضو كل زد بالقيمه ديالو، نلقاو بان ار جي كيساوي 0.1. فوالا دونك هذا هو الجواب على هذا السؤال هذا. شنو لا كيسيون اللي من بعد؟ قال لك كالكولي لا بويسونس ديسپونيبل اون سورتي دو ريدكتور. دونك غادي نخدمو هنايا لو روندمون، بويسكو دابا عندنا لا بويسونس اللي كاينه هنايا في الدخله ديال الموتور، في الدخله ديال الريدكتور، وطالبين منا لا بويسونس في الخرجه ديال الريدكتور. دونك بار ديفينيسيون لو روندمون هي لا بويسونس دو سورتي على البويسونس دونطري. دونك بويسونس سورتي و البويسونس دونطري ديال الريدكتور هي البويسونس ديال الموتور. دونك شنو باغيين حنايا؟ باغيين بي اس. اذا بي اس هي بي ام فوا لو روندمون ديال الريدكتور، حيتاش بحال عندي واحد لابواط هنايا كتدخل ليها شي حاجه وكتخرج منها شي حاجه. دونك الا بغيت لا بويسونس اللي خارجه خاصني الروندمون ديال ديك الحاجه اللي هو الروندمون ديال الريدكتور مضروب في البويسونس اللي داخله لي هنايا اللي هي البويسونس موتور. دونك واش غادي نخدم هاد 0.96؟ لا، حيتاش هادي لو روندمون ديال لو موتور، غادي نخدم بهاد 0.95 ما نخدمش ب 0.96. دونك بيس هي 5000 اللي هي 5 كيلو واط مضروبه في 0.95 اللي هو الروندمون ديال الريدكتور، غتعطينا بان بيس كتساوي 4750 واط. فوالا دونك هذا هو الجواب على السؤال 3. ندوزو للسؤال اللي من بعد، تيقول لك اون ديدوير لو كوبل دو سورتي اي ان دو سورتي، يعني لا فيتاس دو روتاسيون و لو كوبل دو سورتي. بعدا اول حاجه لا فيتاس دو روتاسيون دو سورتي سي تري فاسيل بويسكو حسبنا لو رابور غلوبال، راه ما قلناش حسبوه غير هكاك، راه نحتاجوه هنايا. دونك لو رابور غلوبال قلنا هو يعني يا اما غادي نحسبوه بلا زد مونونط على زد موني، او لا كنقولوا بانه هو لي فيتاس ديال السورتي على الفيتاس دونطري. يقدر يكون عاطيك لي فيتاس وما عاطيكش النومبر دو دون، دونك ماشي ضروري تخدم النومبر دو دون. الا كان عاطيك لي فيتاس تجبد الرابور غلوبال وتقدر من تما تجبد النومبر دو دون. دابا حنايا هنا في لابليكاسيون عطاونا لي دون باش في التالي نجبدو لا فيتاس دو سورتي. دونك هي ان اس على ان موتور، حيت لا فيتاس دونطري هي لا فيتاس ديال الموتور. هاد الديسك كيدور بلا فيتاس دو روتاسيون ديال الموتور. دونك ان اس كيساوي ان ام لا فيتاس دو موتور فوا لو رابور غلوبال. لو رابور غلوبال حسبناه في لا كيسيون 2. دونك ان اس ان ام هي 1485 مضروبه في 0.1 اللي هو لو رابور غلوبال. دونك لا فيتاس دو سورتي هي 148.5 غادي نقسموها على 10. دونك ها هي عندنا ان اس. بقى لنا دابا لو كوبل دو سورتي، ساشون كو يلا حسبنا لا بويسونس دو سورتي. دونك غادي نخدمو عاوتاني نفس العلاقه. لا بويسونس دو سورتي هي لو كوبل دو سورتي فوا 2 بي ان اس على 60، هذه كامله هي اوميغا اس. دونك بويسكو عندي ان اس ما غاديش نمشي نقول اوميغا اس، غادي نكتب هاد الفورمولا ديريكت ونجبد ديك الساعات لو كوبل دو سورتي. لو كوبل دو سورتي هو البي اس 30 سور بي ان اس كما درنا في الكاستيون الاولى، غادي نعاودو نديرو هنايا. دونك اون ابليكاسيون نيميريك غتعطينا بان لو كوبل كيساوي 305.45 نيوتن متر. دونك الا لاحظتو لا فيتاس دو روتاسيون في السورتي صغارت، كانت 1485 فاش خرجات من الريدكتور رجعت غير 148.5 تقسمات على 10. وبالنسبه لو كوبل كانت واحد 40 نيوتن متر رجعت 305.45. دونك هذا هو الدور ديال لي زونغوناج، هي انهم كينقصوا لنا الفيتاس و اون ميم طون كيطلعوا لنا لو كوبل.
متفق معكم. هنايا لو كوبل نقدروا نحسبوه بطريقه واحده اخرى، ماشي هذه هي الطريقه الوحيده. دونك فوالا هكذا نكونوا سالينا هاد لي زابليكاسيون، نكونوا سالينا لو كور دونغروناج. مازال غادي نشوفوا دوطر ابليكاسيون ان شاء الله باش نثبتوا بلوس هاد الشيء اللي شفنا في لو كور.